السلام عليكم، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مبارك عواشركم، ان شاء الله رمضان يدخل عليكم بالصحة والسلامة واي حاجة زوينة كتمناوها في الدنيا يا ربي امين. اهم حاجة الصحة والسلامه، كنأكد عليها، لان فاش كتكون الصحة مزيانه كلشي كيولي مزيان من بعد، الحمد لله. المهم البنات، اليوم غنشارك معكم، قبل ما نبدا معكم ال vlog بغيت ن partager معكم واحد الحاجة اللي وقعت لي هاد الايام. واخا صراحة صافي ملي تعصبت وطلع لي الدم ما بقيت كاع صورت ما partagيت معكم حتى شي حاجه. اللي هي وقع لي مشكل في هذا ال séjour هذا، واللي اصلا كنت انا مازال كاع ما ساخيه بيه. بيني وبينكم الموديل ماشي باطل الحل باش درتو، مازال باقي ما كمل عندي حتى عام ديال هاد les canapés. داك النهار صبنتهم وكان بارد الحال، قال لي راسي هزي السوشوار ونشفي هادوك les canapés. جيت نشفهم وانا نحرقهم، خسر ليا الثوب، هبط ليا هذاك الحراق بحال قلت قطع ليا الثوب الفوقاني كامل وهبط ليا l'éponge لتحت، عرفتو؟ خسروا ليا وطلع ليا، اش نقول لكم، واحد ما نعاودش لكم كما قلت لكم، لانه مازال ما سخيتش بيهم، مازال ما سخيتش بالموديل، عاد مصايبه جديد. ايوا كنت مضطرة باش نعاود des canapés وحدين اخرين، عاودت نفس الموديل، كان فيهم فقط بعض التغييرات، يعني درت غير واحد التغيير بسيط، mais ال modèle كما قلت لكم باقي عاجبني وما بغيتش نيت نفرط في داك الكرسي الخضر اللي دايرة انا في الجنب. donc قلت ندير نفس ال modèle mais ندير عليه فقط بعض التعديلات باش هكا نحس بلي canapés ديالي مازالين كاينين عندي. المهم خليكم معايا باش تشوفوا الموديل الجديد وعطيوني الراي ديالكم فيه. هنا كان جا عندي السيد اللي هو محمد ameublement moderne، وليتو كلكم كتعرفوا البنات اللي متبعيني، هذا هو السيد اللي كنفرج صراحة دائما. جاب لي les canapés ديالي، كما قلت لكم الموديل غيبان لكم مبدل فقط اللون، لان بدلت غير اللون، les petits coussins حتى هما بدلتهم، ولكن حاولت ما نخرجش على الالوان اللي déjà عندي في الطابلو باش ما نكونش مضطرة نعاود الطابلو شحال من حاجه. وكما قلت لكم بدلنا حتى الجلسه، الخياطة ديال les canapés والجلسه تبدلات. المهم نتوما قولوا لي الراي ديالكم في les canapés جداد ديالي، واخا انا مصورهم لكم هكا بالاضاءة زعما ماشي بنهار، mais ان شاء الله من بعد فاش نصورهم لكم بنهار يبان لكم اللون الاصلي. هنا درت لون فاتح على اللي كان عندي من قبل، هذا واحد البيج فاتح والثوب ديال ال bouclette. المهم صراحة طلعوا كيحمقوا، زوينين زوينين، عجبوني بزاف. المهم تكتبوا لي الراي ديالكم كيفاش جاوكم، وما ديروش نفس الغلط ديالي. عندكم يا البنات شي نهار يقول لكم راسكم تنشفوا les canapés ديالكم بالسوشوار، والله حتى غتخرجوا عليهم. انا راه كما قلت لكم عرفتوا راه غير نسيت ما صورت لكمش، كان صراحة نصور لكم باش تعرفوا لاش من درجه الصراحة هذاك السوشوار صعيب انكم تنشفوا به. تبارك الله عليك السي محمد، الله يخطيك، تبارك الله، ما عندي ما نقول، الموديل كما بغيتو ما شاء الله. جديد. غيبان لكم اللون قريب لذاك اللي كان عندي من قبل. كما قلت لكم انا صراحة دائما كنفضل ندير البيج في الصالون، لان الجلسة عندي شوية صغيرة ماشي كبيرة بزاف، والموديل ما كنتش ساخيه به كما قلت لكم، يعني تقريبا خلينا هاد les accoudoirs بحالهم نفسهم، mais الخدمة اللي بدلتي ليا محمد هي هذه، ياك؟ درنا هذا الشكل دابا على حسب les boutons في الجلسة، ال cordon رقيق، توب bouclé. توب bouclé. هانتوما راه يكون باين لكم. وخدمنا les coussins بهذا سميتو بهذا الثوب هذا. ما بغيناش نخرج، انا اللي ما بغيتش صراحة نخرج على نفس الالوان، لان الطابلو والكرسي اللي déjà عندي هنايا عندي في الخضر، donc قلت ليه دير ليا شي هكا شي لون اللي يجيني مواتي معاهم، donc بقينا في نفس les couleurs، الخضر داخل مع ال beige ال marron. لا جا زوين، تبارك الله عليك محمد، الله يخطيك. البنات الا كنتو باغيين شي حد يدير لكم خدمة زوينة في les canapés في الطلام تاع ليكم ب ameublement moderne، محمد اللي كن partager معكم دائما، المحل ديالو راه كاين في انزكان، غنخلي لكم numéro التليفون ديالو، راه الاثمنه ديالو جد مناسبة والسيد معقول. ما تنشكروش في وجهه، ديما تنقولها لكم. شكرا محمد. ديما راه من 10 سنين. تبارك الله، بصح لا ليا لا الوالدة ديالي صراحة كنا كنفرشوا عنده. تبارك الله عليك محمد، شكرا لك بزاف، شكرا لك. دابا غادي نرجع معكم نهار قبل، غادي ن partager معكم كيفاش دوزنا العشية ديالنا. كنت مشهيه حنينه، قلتها لكم كنظن قبل، قلتها للبنات في الانستغرام، كنت مشهيه الحنة وباغا ندير صراحة هكذا شي نقيشه، وقلت علاش لا ما نجيبش النقاش ونتجمعوا انا والبنات وننقشوا مجموعين. المهم هنا اول حاجة دارت لينا الميمه كسيكسو، كما شفتوا معايا كنا مجموعين، تشهينا كسكسو، واخا ما كانش الجمعة mais قلت لها دير لنا كسكسو مشهينو، صيبتنا كسكسو تغدينا به. وغادي نشارك معكم العشية ديالنا، غنشارك معكم التحضيرات، غنشارك معكم الحاجات كاملين، خليكم معايا وما تنساونيش ب les likes. وليتو كتنساوني اختي، كتفرجوا في الفيديو وكتمشيو، ما تنساوش تخليو لي واحد ال like وتخليو لي commentaire باش انا نرجع بالحماس ديال شحال هادي ونبقى نصور لكم دائما الفلوغات، surtout دابا حنا على ابواب رمضان كما كتعرفوا، كيكونوا فلوغات كيكونوا روتينات اللي زوينين بزاف. انا بديت كنوجد، كنحط كاع الحاجات اللي غادي يخصوني باش غادي نقاد الطبيله ديالي. الشوكولا كومونديتو البارح من عند قطوف كما شفتوا معايا. خديت هذا ال support الكبير، شوفوا كيحمق تبارك الله. شوفوا الشوكولا عند قطوف رائع، دائما تنشكروا لكم. حطيت هادو، درت فيهم الزهر، هاد المريشات هادو كميمسات ديال الحنه. حطيت هاد les boîtes هادو غنحتاجهم في حلوة بلديه والتمر. هادو خديتهم من عند ساغا كويزين، خديت منهم 6 فنين، راه كنت بارطاجيتهم معكم فاش كنت تما عندهم في ال magasin، راه كاينين في les couleurs. انا عجبني هاد الخضر هذا، هادو غنديرهم الفاكهه، غندير فيهم الفاكهه. وخديت nappe جديده، عرفتوا هاد la nappe البنات اللي غنبارطاجي معكم اليوم كتحمق، وغادي نخلي لكم la page عندما كناخذ les nappes. تبارك الله ما شاء الله، les nappes عندها زوينين، la qualité ديال الثوم ما نعاودش لكم، زعما صبا نرد كي تنقولوا. déjà خديت les nappes عند La Merveilleuse، هاد la page هادي راه بارطاجيتها مع البنات في الانستغرام، كما قلت لكم كدير les nappes زوينين. هاد المرة خديت طقم كامل متكامل غادي نشاركو معكم فيه التفريشه ديال الصوينيه كما كتشوفوا، كتجي فيه هذه ال voile هذا اللي كيتحط بحال هكذا من الفوق من الطبيله، كاين ال voile اللي كيتحط على الصينية د اتاي. المهم انا غادي نفرشوا دابا وغادي نشاركوا معكم زعما نشارك معكم التفريشه ديالو كيفاش كتجي. بالنسبة la page ديال La Merveilleuse البنات عندها موديلات واعرين صراحه، كيديروا موديلات كيحمقوا. دخلوا la page انستغرام، هي نخليها لكم هنا، دخلوا باش تشوفوا الحاجات اللي كاينين عندهم. المهم عشاق التاويل وداك الشيء على حقه وطريقه غادي تعجبكم صراحة هاد la page. شوفوا ليا تبارك الله غير السريبتات كيفاش دايرين ب les strass، فنين فنين. المهم كما قلت لكم سنفرشها عاد تبان لكم مزيان. دابا غادي نبدا نوجد، نحط طبيله، ما نحط عليها الحاجات كاملين ونبارطاجيها معكم. شوفوا لي la nappe كيفاش جات في التفريشه ديالها تبارك الله ما شاء الله. قلتها كنصورها لكم قبل ما نحط عليها الحاجات باش تشوفوها كتحمق. عرفتوا ديال هكا ديال شي عراضه هماويه، ديال شي مناسبة، رمضان كنتجمعوا مع الحباب، كنبغيو نحطوا حطات زوينين. هاد la nappe vraiment صدقات فنه فنه فنه. وداك ال voile كما قلت لكم تقدروا تفرشوا بحال هكا فوق من la nappe، كما تقدروا ديروه من بعد ما كتحطوا الطبيله ديالكم وكتغطيو به من الفوق. ايوا قبل ما نمشي نوجد راسي ونوجد بناتي العشية ديالنا، جيت باش نحط الحاجات بحال الحلوة الفاكهة، نحط الحاجات كاملين فوق من الطبيله. هنايا اول حاجة بديت بالفاكهه هي الاولى، كاع الحاجات اللي غيشدوا ليا اليد كنحاول نحيدهم قبل. قولوا لي بعدا البنات نتوما واش من الناس اللي كتبغيو الحنة، كيعجبكم النقش؟ انا صراحة كتعجبني mais ما كنبغيش نعمر يديا بزاف، كنعشقها مرة مرة، surtout سبحان الله هاد الايام ما عرفتش شنو جاني عليها لدرجة وليت اختي كنحلم بالحنه، كنحلم بلي ناقشه. ايوا صافي قلت غادي زعما نديرو هكا عشية غير بيناتنا. عيطت على النقاشه قلت لها تجي باش نقشوها كمجموع. تخيلوا بكثرت ما انا شهوتي فيها، فين ما كندخل هكا المواقع التواصل الاجتماعي سواء تيك توك انستغرام كتبقى عليا غير الفيديوهات د الحنة. قولوا لي واش نتوما كتوقع لكم هذه القضية؟ عرفتوا قسما بالله راه بعض المرات راه كنبقى كنتعجب، اي حاجة كنبقى كنفكر فيها بزاف تخيلوا معايا كتبقى تطلع لي واخا ما كنطابيهاش. كتبوا لي في les commentaires واش نتوما كتوقع لكم هذه الحاجة ولا لا. ماشي غير على الحنة البنات، على بزاف ديال الحوايج. كنت سولت خواتاتي لقيتهم حتى هما كتوقع لهم هذه القضية هذه. سبحان الله اختي مناش هذا الشيء، الله اعلم. قولوا لي واش نتوما كتوقع لكم هذه القضية هذه ولا لا. المهم تما راه صايبت الفاكهة كما شفتوا معايا، درتها في هذوك الزليفات الصغار اللي قلت لكم خديت من ساغا كويزين، جات فنه. وهاد الطيافر هادو كانوا عندي عمرتهم بالتمار، غير هو فرشت ليهم لداخل راكم عارفين، لان باش هكا ما يتكرفسوش ليا داكشي فرشت لهم داك ال papier aluminium. عاد بديت كنحط هادو، ما فرشت فيهم حتى شي حاجة لان déjà هاد les boules d'énergie دايرهم انا في هادوك الكويغطات، يعني ما غاديش تقاس ليا داك لتحت بتا شي حاجة نهائيا. صافي انا غادي نحط الحاجات كاملين ونقادهم فوق الطبيله ونبارطاجيهم معاكم. هنايا تقريبا حطيت كلشي، بقى ليا غير الكاطو. هنا خليت بلاصتو الوسط، هنا غندير الكاطو مازال ما وصلنيش، عاد جاي عندي livreur باش يجيبو. حطيت هذوك les boules d'énergie، سلو، تمر، الشوكولات كما شفتوا معايا، حطيت شوية الحلوة، شوية الفاكهه. وكما قلت لكم تما غادي ندير بالنسبة للكاطو. هنايا حطيت هاد الطبيله هادي غندير فيها مملحات، لان الطبلة صراحة ما قداتنيش باش نحط فيها الحاجات كاملين. ايوا اجي وتشوفوا ليا الزاز اللي غنلبس اليوم انا وبناتي. قديت هاد القفيطنات هادو كيحمقوا يا البنات، طلعوا غزالين كيما شهوتي فيهم. كنت باغا شي حاجة هكذا اللي اللون ديالها فاتح، وكومونديت هاد القفيطنات هادو، درت ليهم بليغات كما شفتوا معايا. البليغات من عند شيك حريمه البنات. شوفوا خليو عندكم هاد la page غتحتاجوها في رمضان، كلشي كيشري دابا البليغات على قبل التقليدي. احسن صفحة تاخذوا عندها بليغات confortables، كيبقاو زوينين وما كيضركش في القديم ديالك لانهم كيكونوا مخدومين بطريقة اللي زوينة. المهم بالنسبة للقفيطنات ديالي وديال البنات من عند Haute Couture by HF، صراحة هاد la page راه كدير البنات اثمنه زوينين وتبارك الله كتقد الحاجات فنين. حتى تقولوا لي القفيطنات كيفاش جاوكم وغتشوفونا لابسينهم. راه جا كيحمق ما شاء الله تبارك الرحمن. انا غنوريها لكم دابا، وجدت راسي انا الاولى، عاد من بعد غنوجد البنات. المهم غير رازان. اما حتى صوفيا كما قلت لكم راه تبارك الله كبرات تتهنيني في راسها، كتلبس بوحديتها وكتوجد راسها بوحدها. المهم غتشوفوا لي رازان تبارك الله ما شاء الله كي جاها القفيطين، وقولوا لي عرفتوا راه ما شاء الله البنات في الانستغرام حماقوا عليها. هذيك اختي راه بنتكم كاملين، راه ديما تنقولها لكم رازان راكم حضرتوا ليها لولاتها وحضرتوا ليها وهي كتكبر تبارك الله ما شاء الله. عرفتوا البنات في الانستغرام كلهم تيقول لي هذيك راه بنتنا كاملين. الله يحفظكم ويحفظ لكم وليداتكم حتى نتوما يا ربي، امين. داري باش يشوفوك واقفة. زيدي حبيبه ديالي، وقفي وقفي وقفي، دوري دوري دوري. ما شاء الله على بنتي، شوفوا تبارك الله كي جاها القفطان جات كتحمق. ما شاء الله حنينة فاطمة، الصحة والراحة. الله يعطيك الصحة. جاتك فنة ما شاء الله. الله يعطيك الصحة. شوفوا ليا شكون كينقش، شوفوا ليا شكون اللي كينقش. الحبيبة حشمانة حشمانة. رزان زوينة حنينة ديالك، بالصحة والراحة الحبيبة ديالي، بالصحة والراحة. حنينة تاعك عجباتك؟ ما شاء الله. ايوا قولوا لرزان بالصحة والراحة النقيشه، نقول لها بالصحة والراحة الحنينه، بالصحة والراحة حبيبه ديالي. عجباتك زوينة؟ قولي ميرسي لطاطا، قولها ميرسي طاطا. والحشمه يا اختي، والحشمه والحشمه. صوفيا دارت غير شوية ديال الباروك معنا وصافي. صوفيا صراحة ما كتعجبهاش الحنة. بالنسبة لصوفيا ورزان درت ليهم هذيك الحنة الحمراء باش هكا تنشف لهم دغيا دغيا. راكم عارفين الدراري الصغار ما يصبروش الحنة تتنشف وهذا، نتوما راكم عارفين. درت لهم هذيك الاخرى الحمراء كديرها لهم النقاشه وكيغسلوها sur place صافي، وكتلصق لهم في يديهم وما كتبقاش حتى شاده بزاف، نهار يومين صافي كتولي كتحيد. كما قلت لكم صوفيا ما كتعجبهاش الحنة بزاف، غير دارت لينا خاطرنا وصافي. رزان هي اللي عزا عليها الحنينه بحالي. شوفوا النقيشه مزيان كيف حين طاطا، قول لها بالصحة والراحة يا طاطا. عجباتك؟ عجباتك الحنينه ديالها؟ ما تحركيهاش ما تحركيهاش. زوينة حنينه ديالها. خليت البنات كينقشوا وجيت انا باش نحط الحاجات قبل ما نمشي ننقش. كومونديت من عند كنافتي، كومونديت الحاجات اللي غادي نحط، كنافه des mini كنافه صغار بلاطو، وكومونديت هاد البحلاوه هادي صراحة كتقدها واعرة يا البنات، ديما كنشكرها لكم صراحة، كتقد داكشي رائع جدا. وكومونديت حتى ديك la tarte كنافه pistache ديال الشوكولا اللي كنت بارطاجيت معكم حتى هي اخر مرة، زوينة. من بين احسن les pages البنات اللي نقدر ن partager معاكم هي هاد la page هادي. هاد كنافتي صراحة كيقدوا الحاجات على حقهم وطريقهم، خصوصا عشاق الكنافه. الا كتبغيو كنافه زوينة ولذيذه ومقومه، جربوا عندها الكنافه وردوا عليا الخبر، صراحة زوينة بزاف. المهم هاد النهار كنت دايرة goûter وعشاء في نفس الوقت، م commandée حتى المملحات لان ال goûter ديالنا كان شوية معطل، donc commandيت حتى مملحات من عند ايت سالي، جوج ديال les plateaux هكا كيجيو مشكلين، حتى هما عندهم صراحة مملحات رائعين جدا. صافي وحطيت الحاجات فوق من الطبيله. هني درت هاد الطبلة الصغيرة باش نعاون بها لان الطبلة ما هزاتش ليا كلشي، حطيت فيها البلاطويات ديال المملحات. وشوفوا ليا الكاطو يا اختي اللي commandيت لهاد النهار، شحال كيحمق وشحال زوين، من عند ماجي كيك. صافي وليتو كتعرفوا كاملين عند من كن commander les gâteaux ديالي. غزال درتو هكا باش نديرو تصيورات، وتشهيت نيت صراحة شحال تكون حلوة وبنينه في نفس الوقت. ايوا هنايا صافي جات نوبتي باش ننقش. صراحة راه واخا تشهيت الحنة، mais انا درت غير داكشي خفيف، فهمتوني، قلت خلي الحنة ديال بصح ان شاء الله حتى العيد، تيقرب العيد عاد ندير هكذا شي نقيشه على حقها وطريقه. درت غير نقيشه خفيفه، واخا انا بالطبع ديالي زعما ما كنديرش النقش عامر يدي، راه كتشوفوني حتى نهار كنخرج زعما كندير غير داكشي خفيف وصافي. هنا كنت كنوريكم حنينتي، قولوا لي اختي بالصحة والراحه، ولكن والله تحيدت من هذاك الشوق اللي كان عندي ليا وداك فهمتوني، حيدت من هذاك الشهوه، حيدت منها شهوتي وصافي. واخا نبان لكم درت غير نقيشه خفيفة. سي سا، الصحة والراحه. نشوف حنينتك كي ولات، نشوف. صوفيا دارت بحال درنا غير الباروك انا وياها. ها هي الحبيبة ايناس، يلا فاقت ايناس. فراسكم ايناس راه ما بغاش تحني. شوفوا شوفوا رازان حتى هي فنه حنينتها، يا راه بدلات حوايجها يا لاله، وسخات القفطان ما نعاودش ليكم. انا بحالكم، تنتي بحالنا الزين ديالي تنتي هي. ايناس. شوفوا ايناس راه كتخاف من الحنة، ما بغاتش كاع تنقش. بحال رازان فاش كانت صغيرة، عقلتي؟ من البرا بانت ليها البرا خافت. انت ام يلا انا نعطي البنت. وانا في سير وقاتي عرضه واقف في الباب ولا نقول ملي قولوا لا غيت مولاتي وصالك على العشيقه يا ام الغيب قولوا لا غيت مولاتي. لا غي تراني بيك كان صغار رفع على غريمك انسى ما فات ويطفر بك مال الفرجات. شوفوا انا درت غير البارو كي تنقولوا، درت داكشي vraiment خفيف، درت الهلال ديال رمضان. وهنا درت تزرزيت. شوفوا كما قلت لكم كان شهوتي في الحنة، mais هكا غير شي حاجة خفيفة وصافي كتحمق. المهم القفطان نسيت راسي كاع ما وريتو لكم انا لابسه هكذا مزيان. شوفوا كيفاش كيجي في اللبسه، شوفوا غزال يا البنات. شوفوا راه درتو انا بلا حزام بلا حتى شي حاجة باش هكذا نقدر نلبسو، كيجي خفيف تلبسيه بحال هكا في رمضان، جا عندك شي حد تبغي تلبسي شي حاجة تكون انيقه وزوينه، كاين ما احسن من القفطان المغربي ديالنا، ديما تنقولها انا صراحة. المهم شوفوا ليا واحد الروينه كاينه مورايا، شفتوها؟ دابا غادي نمشي اختي ن démaquiller وجهي، نحيد عليا هاد الزاز، نلبس بيجامه ونجمع هادشي هذا كيما شفتوا معايا، نحيد داكشي كامل. فوزيره مشات باش توصل فاطمة لدارها لان ادم خلاتو صراحة غير عند خلاتو عند جدودو، donc خصها تمشي ضروري، مشات باش توصلها. ايوا كنت بوحدي في الدار، donc خصني نمشي باش نجمع هاد الروينه هادي كاملة عليا.